Maurice يسموها ارض الالوان السبعه. علاش؟ Parce que فيها les volcans بزاف، و à chaque fois ال volcan يتناطي يخلي des couleurs هكا في الارض. هذه اللي رانا فيها، فهمتك ولا غير فهمتك؟ السكري هذه اللي رانا فيها ارض الالوان 23، les 23 couleurs راح نديكوفريوهم في اتنس. ما حتى حاجه، نمشيو على رجلينا حتى نقولوا هاي. كملتي تاكلي ولا مازال؟ شدي هو كرشي كبيرة. دابا حنمشوا، هاي وين رانا رايحين؟ هاي بسم الله. روحي بعديني، روحي روحي روحي، خلصت الماكلة. روحي روحي، خلاص كلش، روحي قلت لك خلاص لعبت، فرك السوق. هيا c'est bon، روحي تلعبي. واش ندير لك؟ او يا خصك بزاف. انا كيف ندير لك؟ معايا الجزائر خطك من l'île Maurice، رواحي عندنا. الله نقدم لكم اكبر سلحفاة في العالم. هاي في الشيخوخة، هاي مقيله، هاي fatiguée مسكينه. هنا كان كاين volcan وخلف موراه هاد الاثار اللي يسموهم les 23 couleurs، وكاين تاع les 7 couleurs هذيك لقيناها مغلوقه، لقينا هديه اليوم مفتوحة. معمر بصح les volcans، معمر فيه بزاف. Capitale تاع بور لويس، جينا زعما جهة ال marché باش ما كاش ما نشوفو. Finalement غالقين اليوم، c'est dommage parce que على جال الشتا كانت قوية بزاف، alors خافو غلقوا اليوم. ديك العنب شحال كبير. دخلنا عند واحد الهندي خاوتي. Water, madam? Water? Yes, one. عند واحد. How many? Two? Just one, thank you. دخلنا عند واحد هندي خاوتي and see you chicken curry la source من المصدر. Mughlai though? Mughlai. فيها خير. نوريكم انا هذا chicken curry original هندي، مفيش اللعب. وهذه رايحة في المعارك. اخبط خلط بصوت اربما، اخبط خلط. La classe vraiment. هذه في les aventures, les voyages, il faut pas تعرفي كاع وتبداي انا ما ناكلش، لا ما كاش، لازم تسيي كلش. هذه تغامري اختي، كثر الدعاء برقه. الدجاج شحال بنين، اقسم بالله غير بنينه. هاي باش نقول لكم، وعنده زلابيه اللي كنت كمل نديسر. الله الله، شوف كيف غير طبعا صح، هما خلطوا شوية بصح بنا في تخلاط اختي. هذه الان كليت حنا كي حمارة رجقلة رجقلة جايبونا خويات شوية مشكلة. La texture شوية هكا شغل crémeuse، بنينة ما بنينة، فيها كوكو الزبدة، الدنيا مقلبة. يضرب برك الزيت اللي قرات اللي تخلاوها باش حبسنا. مليحة ولا غير بنينة، تزيد برك خفت باش تقلاوها هذه ما يضرب نص صعب.